في ميدان صعيبة قدام جمهور صعيب. خلينا نقول حققنا المهم، لانه الاهم مازال في رادس. تعرف نادي قسنطينه، وهذا ديربي مغاربي، شباب قسنطينه متعود يعمل نتائج ايجابية برا من الملعب نتاعو، عنده مهارات فردية ممتازة لانه بامكانه احداث الفرق في اي مناسبة. بالنسبة لنا احنا صحيح اليوم سهلنا على نفسنا مباراة العودة، وان شاء الله نعرفوا نتعاملوا معها. صحيح كما كنا نجموا ننتصروا زاد، نحن كنا بعد الهدف الثالث كنا نجموا نزيدوا نسجلوا. على كل يظل لي ملاح شوية الارهاق بدنيا، الاولاد كنا تعبين شوية، تعرف الماراثون الكبير اللي تعدينا به، plus ال voyage de super coupe وال terrain اليوم كان la pelouse شوية. مفهوم بالطبيعة نلعبوا c'est un quart de finale في ال Champions League، اكيد باش يكونوا فما des temps forts بالنسبة لل adversaire. الحمد لله عرفنا نتعاملوا معاهم، ولو انه معناها قبلنا على معناها deux balles arrêtées، touche و corner، كيما احنا ماركينا على balle arrêtée كيما corner. De toute façon خرجنا بخف الاضرار كما نقول. بالطبيعة bon اذا كان chanceux. Bon, chanceux, il faut provoquer la chance، خاطر وقت اللي تقص الكرة عالي لل adversaire ومن بعد تمشي en profondeur، كي تخرج tête à tête مع ال gardien وتصير عليك faute، OK, c'est normal. اذا ما صارتش faute، mais احنا اخترنا باش نكونوا عاليين على ال adversaire، ما خليناش معناها ال adversaire يخرج كرة مرتاحة، و c'était un choix من احنا، كنا عاليين ما وخرناش وفكينا الكرة اللي حاجتنا بها وين نقصوها باش نكونوا قراب لل cage نتاع ال adversaire، on a provoqué la faute نتاع ال adversaire et voilà, c'est pour cela. Le deuxième. On a préparé, oui, on a bien préparé les balles arrêtées, mais on a mal négocié parce que زاد شباب قسنطينة sur deux balles arrêtées, rentrée de touche, corner. شوف، هو toujours وقت اللي نتعداو ال phase de poule، يبدا في ال quart de finale، demi-finale, finale, il y a toujours deux matchs. Un match à l'extérieur à gérer, à bien gérer, où il faut marquer. Bon, sur balle arrêtée, hein, on n'a pas subi le jeu. معناها pendant le match, il n'y avait pas de grosse occasion à la CSC. Et sur balle arrêtée, c'est normal, معناها ça peut arriver, c'est حاجة اللي لازمنا نصلحوها ونخدموا عليها. C'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. في le haut niveau لازمك تربح les duels نتاعك، ما تربحش les duels نتاعك ما تنجمش تاخذ الكورة. Les duels et les deuxièmes balles et après le choix tactique de chaque entraîneur, c'est son style de jeu. Mais les ABC نتاع ال football, tu gagnes les duels et les deuxièmes balles. Après ما نجموش نحكيو، ما عادش نجم تحكي اذا ما تربحش هذوما، ما عادش نجم تحكي يعني باش تلعب كورة وباش تربح كورة وباش تجري adversaire وباش معناها تطلع لفوق ال adversaire وتخليه هو يتعب ويجري ورا الكورة اذا ما تربحش les duels نتاعك. Donc c'est tout à fait normal. Bon, صحيح يمكن ضغط على الترجي، لانه منطقيا كما فهمت من سؤالك انه شباب قسنطينه داخل في الربح خارج من الخساره، الترجي يظل عنده الخبرة الكافيه باش نتعاملوا ان شاء الله مع المباريات. بالطبيعة تعرف expérience، معناها presque كل عام تلعب Champions League، presque كل عام موجودة في ال quart de finale ولا demi-finale ou bien la finale. ال expérience موجوده، ال expérience عندها قيمه. اليوم شفنا معناها équipe عندها des joueurs de grande qualité قسنطينه، mais peut-être l'expérience، بالنسبة لل Espérance et surtout كيما هو قال le coach, c'était réaction parce qu'on a perdu معناها la Super Coupe africaine, donc c'est notre premier objectif الحقيقة معناها Champions League. On était bien concentré كما قلت، malgré la fatigue, malgré ال pelouse اللي كانت رزينه شويه، mais en fin de compte الحمد لله ربحنا الشوط الاول، وكما قلت انا بالنسبة لي انا هذه كلمتي نحب نقولها، مختل عقليا اللي يتخيل انه ترشح تحسن.